سلام، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير في هذا الفيديو. نقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير. كما وعدتكم وقلت لكم اني نجيب لكم حاجات اللي جربتهم واللي فادوني. هي بنتي راهي مريضة بالسعلة، هذيك السعلة اللي راهي دايره حالة ديرنييرمون. بون بعد العيد كما كنت عارفوا خرجوهم دراري، دخلوهم نحولهم لبسولهم. مالا بنتي مرضت، كي مرضت يعني صاب عندها بروبليم في لاغورج، مي كما قال هو سي فيرال، عدوى فيروسيه، و اون بليس ما عندها ماشي مقيحين ولا، دونك ما كانش لازم لها انتيبيوتيك. الانتيبيوتيك يعطوه اذا كانت كما قالوا لونجين مقيحه، ولا هي صاب عندها برك انفلاماسيون. دونك مدلها دواوات واحد اخرين. مي اليوم جيت نهضر لكم وكان عندها سعال، هذاك اللي دير به الصوت تاع شغل تتجيف سورتو في الليل، تتجيف ليه. ما لا جيت نهضر لكم على هذا السيرو اليوم اللي هو توكيد، سي تري زيفيكاس، يعني مع الاول نعرفوا باللي تري زيفيكاس. هذا هي الحاجه اللي يديروها لها، هي لازم تنقوا لهم نيفهم، ولا ميثود اللي راح نمدها لكم من بعد. الله غالب ما كفانيش الوقت باش ندير لكم لا فيديو عليها، باش تنقوا لهم لازم مليح نيفهم سينو لا يغوصون. والحاجه اللي لازم تعطوها لهم هي انه سيرو هكا يكون عندكم في الدار، ولا تروحوا تشربوا لهم كيما سالبيتامول في هذه الحاله سي انتردي. وعلاه هذا سالبيتامول هذا سيرو واش يدير؟ يوسع القصبات الهوائيه، وهما يكون عندهم التهاب في الحنجره، معناتها الهواء ماهوش يدخل لهم، والقصبات الهوائيه راهي تتوسع، دونك هنا البيبي راح يزيد ينضر اكثر. اما لا هو مدلي هذا سيرو ناتورال، ولا باس تاعو سي العسل. دوك نهضر لكم عليه. وعلاه العسل؟ وعلاش يديروا العسل؟ باسكو العسل يسولاجي سورتو في الليل، سورتو في الليل اللي يكون عنده، يدير واحد ليفيكاسيتي، يخفف السعال هذا كما يقولوا السعال الليلي. كما قلت لكم هذا الشراب ولا هذا السيرو مخدوم بالعسل، وفيه لو غو تاعو. دونك تسمعوا واقيلا بنتي تسال لو غو تاعو تاع الفخاز، دونك دراري راح يشربوه لكم. باش نقول لكم ثاني عليه، هو مليح يوسع القصبات الهوائيه، ومليح لاتو اللي تكون الرجيك، اللي يكونوا عندهم الالرجي. وثاني كي تكون عندهم لاتو تاعهم ساج، هذيك اللي تحرق تحرقهم في لاغورج. وثاني كما قلت لكم في الليل راح يخفف لهم بزاف السعال. كيفاش يتشرب؟ يعطوا لي بيبي ولا الطفل من العام حتى ل6 سنين من غرفه صغيره، من 2 حتى 3 خطرات في النهار. واللي عندهم من 6 سنين حتى ل 15 سنه يعطوهم 2 مغارف صغار من 2 حتى 3 خطرات في النهار. وهذه قبل ما تستعمليها راح تخلطيها مليح وتعمري لهم هذيك لاكويه وتمديها لهم حتى 3 خطرات في النهار. هذا السيرو واش قلت لكم انا؟ شوفوا القرعه راهي فيها شويه يعني، وبنتي صابت عليه، وفي الليل كي مديتو لها البارح بات تراقده فيه. هذه هي لاكويه تاعو، تعمروها وتمدوها لهم. كيما قلت لكم عليه تري افيكاس، وهاوليك البري تاعو يدير برك 49500. نقول لكم باللي سيوا هو ناتورال، ولا باس تاعو سي العسل، دونك ماكمش راح تخافوا، راح تشريوه وتمدوه لهم. ماهوش كيما يعني دواء كيما اني قلت لكم دواوات واحد اخرين لا تخافوا، هذا لي سي ناتورال. وكيما قلت لكم بنتي ولا غير لقات عليه وراي الحمد لله، وبلا انتيبيوتيك بلا والو، وصح وصدرها الصح. سيتو ماهيش دير لي هذاك الصوت اللي كانت تاع وحده متجيفه وكامل. وحبيت نزيد لكم اضافه باللي هذا لا فام انسانت ماهيش تقدر تستعملوا، عطوه برك للدراري كما قلت لكم حتى ل 15 سنه، ولا وطلهم بهاد لاكويير، ودو بريفيرونس ما يشربوش الماء موراه ولا كي تمدوا لهم. هذه هي. وكما قلت لكم يشربوه لكم على جال الكو تاع اسمه نتاع الفخاز. وهو برك المكاتبين تحت راكم تقراو كومبليمون اليمونتير، هذا ماهيش يعني دواوات، والبري تاعو رخيص بزاف. ان شاء الله الخطره الجايه ان شاء الله نحط لكم لا فيديو كيفاش تنقوا النيف تاع ولادكم، وهذه حاجه ثاني تساعدكم بزاف باش يسولاجيو باش يرقدوا لكم الاز. يعطيكم الصحه، وعلى بروشين ان شاء الله.